السلام عليكم يا احلى متتبعات، كدايرين؟ لاباس عليكم؟ هانين؟ كدايرين مع سيدنا رمضان؟ اموركم مزيانه؟ كنتمنى انكم تكونوا بخير وعلى خير. اليوم ان شاء الله غادي نشارك معكم الفطور ديالي البسيط كيف ما ديما. اليوم غادي نوجد طنجيه للفطور. الصراحة كتعجبنا في الفطور، كتجي زوينة. عندي هنايا كيلو ربع ديال الملج، ضروري من الملج في الطنجيه. عندي هنايا الزعفران الحر، الا ما كانش يمكن لكم ديروا ضويمه ديال الزعفران، الا كان هاد الحر كان احسن. الزعفران البنات درتو في كاس ديال الماء حتى كيطلق مزيان. عندي السمن الحار حتى هو، وعندي الثومه درت واحد الكمية صراحة كثيرة لان كتعطي واحد البنه زوينة بزاف. درت هنايا الزيت، ما كثرتش بزاف كما شفتوا معايا، نص كاس. وعندي هنايا القزبر يابس مدقوق حتى هو كيجي فيها زوين بزاف. وغادي نحتاج الحامض مصير كما شفتوا، وعندي الكمون غير كنحكو هكا. الصراحة كتجي بنينه بزاف هاد الطنجيه ديال الكوكوط، غير تبعوا المراحل غادي تعجبكم. كتجي معلكه معلكه وكتجي فيها واحد البنه اللي غزاله، وهي ضروري من المصير. الا كان المصير ديال الدار تيكون احسن. انا ضروري ما كندير فيها هذا المصير ديال الدار، كنصايبو في الدار كنوجدو، كيبقى عندي فين ما بغيت ندير الطنجيه ولا شي حاجة راه كنلقاه موجود. صافي درت هنايا الحيمات في الكوكوط كما قلت لكم، ضروري من الملج هو اللي كيجي فيها، والا ما كانش تقدروا ديروا العنكره. انا كيعجبني فيها الملج، الا ما كانش ما كنديرهاش. درت الثومه كما شفتوا، درت الكمون راه دقيت واحد شوية بحال تحكوه بيديكم، تقدروا تحكوه، انا دقيته شوية، المهم ما كنديروش مطحون. درت هنايا السمينه كما شفتوا واحد المعلقة، الا كان حار غادي ديروه غير شوية، انا ما عنديش حار بزاف. وهنايا غادي ندير الحامض مصير. شفتوا الحامض ديال الدار كيفاش كيكون، وراه كيكون مالح، ما غاديش ندير الملحة. كيعطي واحد البنه زوينة الحامض المصير، واللي كيعطي هذيك البنه وديك التعليكه. عندي هنايا القزبر يابس حتى هو كيعطي واحد le goût اللي زوين بزاف، كما كتعرفوا القزبر زوين. غادي ندير دابا كاس ديال الماء اللي فيه الزعفران، خليته حتى طلق مزيان ولا اللون ديالو احمر، ها نتوما باش كي تجي ديك الطنجيه هكا محمرة وزوينه. الا طلق الزعفران في الماء حتى تعطي واحد اللون زوين للطنجيه. هنايا عندي قل من نص ديال زيت العود، موالفه كندير هكا كاس لاروب نص كاس ديال زيت العود، وما بغيتش هكا تجي ميضمه، نقصت الزيت. الزيت كيبقى اختياري الصراحة، الناس اللي ما كيبغيوش ليدام ينقصوا الزيت. حاولت نزيد هنا واحد شوية ديال الحامض مصير، المصير كيعطي واحد البنه اللي زوينة بزاف، كلشي على المصير. ودرت البنات كاس بحال كاس وربع ديال الماء، كاس وربع. الا كانت الكوكوط هكا خفيفة حاولوا ديروا كاس وربع ديال الماء، الا كانت الكوكوط ثقيلة ما كتحرق ما والو حاولوا ديروا كاس يكون عامر ديال الماء راه كافي، لان هي كطيب على الفتيله واحد العافية اللي مهيله بزاف، ديك المية اللي كديروا راه كطيب فيها وكيبقى فيها هكا la sauce، راه ما كتحرق ما حتى شي حاجة، غير العافية تكون ناقصه. المهم راني درت كاس وربع ديال الماء. والبنات الا كان عندكم هكا الزعفران تحاولوا ترقدوه بكري في ديك المية، راه كيطلق وكيعطي داك اللوين الاحمر. ها نتوما كتجي الطنجيه كما قلت لكم محمرة وكتجي زوينة بداك اللون ديال الزعفران. الا ما كانش الزعفران راه غادي تعوضوا بضويمه ديال الزعفران. صافي خليته هنايا حتى طلقات مزيان ديك التوابل اللي درت. ضروري انا كندير القزبر يابس، كيعطيها واحد البنه زوينة. صافي البنات سديت عليها وحطيتها في واحد العافية اللي مهيله، المهم كطيب على الفتيله، كنخليها حتى كطيب على خاطرها. عندي هنايا هاد الخضيره غادي نرافقها معاها، غادي نديرها هكا تفور. كنشرملها وهي خضرة، هاد الخضرة هادي كنشرملها وهي باقا خضرة وكنديرها في الكوكوط، راه كتجي فيها واحد البنه، واحد البنه البنات ما نقولش لكم، وساهله بلا ما تبقاو تفوروا كل حاجة بوحدها. صافي درت هنايا شوية ديال البزار، شوية ديال الملحة، شوية ديال القزبر، وغادي ندير الكمون وغادي نشرمل مزيان هاد الخضيره هادي. عندي هنايا غير القرعة وبطاطا والخيزو صافي، وزيت العود غادي نزيدو حتى هو. المهم غادي نشرملها مزيان في هاد العطريه كما شفتوا معايا. صافي وغادي نديرها في الكوكوط. سبق لي وشاركت معكم على الطريقة هذه. الخضرة كتشرمل وهي خضرة وكطيب في الكوكوط، هي على عافية مهيله، راه كتجي بنينه بزاف وساهله، كطيب دقه واحدة. الخضيره كتجي زوينة حتى هي مع الطنجيه. هانتوما درت هنايا، درت كل حاجة بوحدها، وغادي نشعل عليها 10 ديال الدقائق، غير كتبدا تصفر الكوكوط وكنقص عليها 10 دقائق اخرى. صافي كتكون الخضيره واجدة، ما محرقة ما ملصقه ما حتى شي حاجة، كتجي بنينه بزاف. جيت هنايا البنات باش غادي نوجد الكريمة ديال les tartes. هنايا عندي هادو déjà وجدتهم قبل رمضان، كنت غير مطرفاهم. اليوم ان شاء الله غادي نوجدهم، نوجدهم هكا الفطور. عندي هنايا نص ايطرو ديال الحليب اللي درتو في الكاسرونه، وغادي ندير 3 ديال المعالق ديال la crème pâtissière. الا ما كانتش عندكم تقدروا ديروا النشا. 3 ديال المعالق كبار كما شفتوا. الا درتو كثر راه غتجيكم الكريمة ثقيلة، انا ما كتعجبنيش ديك الثقيلة تتولي قاصحة وكتهزيها من فوق الكريمة. دابا هذه البنات درت 3 ديال المعالق، راه ملي كتبرد كتجمد ويلاه كتجي زوينة وكتبقى غزاله في الماكلة. درت هنايا السكر السنيده، درت تقريبا واحد 2 معالق كبار، ما كثرتش السكر بزاف. صافي كنخلط مزيان مزيان وغادي نحطها فوق البوطه حتى كيتقال ليا الخليط. وعاد البنات غادي نقدر نزيد عليها هكا واحد شوية ديال الجبلي الا كان توفر، ما كانش بلاش تقدروا ديروا ياغورت كريمي مسوس حتى هو كيجي فيها زوين. صافي المهم les tartes راه كانوا عندي موجودين، دابا غادي نعمرهم. شفتوا الخليط البنات كيبان لكم خفيف، ولكن راه غير غتبرد وغادي تولي قاصحة. انا ما كنبغيش كما قلت لكم ديك اللي كتولي قاصحة بزاف، ما كتعجبنيش. 3 ديال المعالق في نص ايطرو ديال الحليب راه كافي، واخا كتبان لكم هكا باقا سائله، ولكن راه كتبرد وكتجمد كتولي قاصحة وزوينه، ما كتقصاحش بزاف. صافي دابا غادي نبدا نعمر les tartes ديالي كما شفتوا، غادي نعمرهم هكا بشوية ديال ال fraise وشوية ديال البنان، هما اللي عندي موجودين. يمكن لكم تعمروا باي حاجة بغيتو، تقدروا ديروا الكيوي، تقدروا ديروا شحال من حاجة، كيجيو dessert زوينين في الفطور. درت هاد الكمية البنات في الفطور، بصراحة ما تكالتش كاملة، بقات حتى العشاء عاد دازوا عليهم الدراري كالوهم. عندي هنايا هاد البريوات والسيجار كانوا عندي تا هما في المجمد، وجدتهم قبل رمضان، عمرتهم ب la dinde وبشعريه صينية ديال الروز، ومهم زوينين بنكهه الحوت كيجيو غزالين. جبت هاد الكمية هادي لان ما كيتكالوش ليا بزاف، جبت غير هاد الكمية دي قليله، دهنتهم هكا بشوية ديال الزيت والتحميره باش كيجيو حمرين، دخلتهم للفران، غير جبتهم دهنتهم دخلتهم للفران كيتحمروا، كنخرجهم راه كيجيو مقرمشين وزوينين. هنايا غادي نوجد واحد الحشوه اللي غادي نعمر بها بطيبيطات صغار. حكيت واحد الخيزوه هكا كبيرة، وحكيت البيض مسلوق، درت الزيتون الاخضر مقطع، وغادي ندير الذرة ال maïs صافي، وزدت الطون واحد boîte ديال الطون. المهم هاد الحشوه كتجي باردة وزوينه. صافي دابا غادي درت الخس قطعته، وغادي نخلط هكا بشوية ديال المايونيز، غادي نزيد واحد شوية ديال البزار وشوية ديال الملحة صافي، وغادي نخلط هاد الحشوه هادي وغادي نعمر بها البطيبيطات، راه كيجيو بنانين وكيجيو زوينين. هاد الحشوه باردة البنات بحال السلطة غزاله. صافي بعد ما غادي نخلطها مزيان مزيان غادي نعمر البطيبيطات ديالي. صافي غادي نوجد العصير. الطنجيه ها هي وجدات، شوفوا الشكل ديالها كيفاش كتجي. صافي هنا راه طفيت عليها، كيبقى فيها la sauce كما شفتوا، غير داك الكاس وربع ديال الماء راه كافي. غير كنأكد عليكم دائما طيب على الفتيله، عافية تكون مهيله بزاف، ما كتحرق البنات ما حتى شي حاجة، غير العافية تكون ناقصه وصافي. هنا زوينة. صافي بديت كنحط هنايا، وجدت الفطور معاكم البنات، هذا هو فطورنا البسيط. بديت كنحط هنايا في الطنجيه كما شفتوا، كتجي تبارك الله معلكه وكتجي زوينة. انا ما كثرتش فيها الزيت باش ما يبقاش فيها، ما تجيش ميدمه. جا داك la sauce زوين خاطر ما فيش الزيت بزاف كما شفتوا معايا. صافي هذه هي الطنجيه ديالنا، شاركتها معاكم. المهم خليكم معايا الغزالات ديالي حتى نشارك معكم الطبيله كيفاش جات. هذه هي طبيلتنا ديال فطورنا ديال نهار اليوم، شاركتها معكم الطنجيه، راني شاركتها معكم بالتفاصيل، كتجي غزاله يا البنات. المهم حنا ضروري من وجبة رئيسية، حوت ولا تقليه ولا طنجيه، المهم ضروري الطبق الرئيسي علاش كنركزوا. صافي ودوك البريوات وال salade و les tartes راني شاركتهم معاكم، حتى هما كيجيو غزالين. المهم ما كاين بلاش نبقاو غير نوجدو ونحطو في الاخر ما كنصدقوا ما واكلين والو. والله العظيم البنات هذوك البريوات ما كالوهمش حتى العشاء عاد كالوهم هما و les tartes، ما كالوهمش في الفطور، غير كنبقاو قلت لكم غير نتشهاو وصافي. المهم الانسان يوجد داكشي اللي مشهي وباغي هو اللي يدير الحاجة اللي ما كناش غادي نبغيوها، وهذا علاش نديروها نضربوا فيها تماره بلا حاجة. الانسان تيكون صايم راه كيبقى يتشهى. هاد les tartes راه كيجيو غزالين. والصفوف البنات ما كنتش شاركتها معكم حتى هي درتها، صراحة الصفوف غزاله كناكلوا منها حتى هي شوية هكا. صافي وبريريد ديال اتاي عويصير درتو بال fraise والليمون، درت فيه واحد البنانه راه كيجي زوين زوين. الشباكيه. الى عجبكم هذا la vidéo هذا ما تنسونيش من les j'aime، الناس المتتبعين ديالي، الناس اللي كنحماق عليكم وكيبغيوني، ما تنسونيش من les j'aime. هنا غادي نخليكم، غادي نقول لكم السلام عليكم، تهلاو ليا في راسكم حتى الفيديو جديد.